Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في ma chaîne ومرحبا بكم في هذا الفيديو qui sera dédié aux élèves de la première année baccalauréat اللي غادي نحاول من خلالها انني نعرفكم اكثر على لو رومان دانتيغون. دونك غادي نحاولوا اننا نتعرفوا ensemble على لي ديفيرونس ايفينمون اللي جاو في هذا لو رومان او الاحداث اللي جاو في هذه الروايه. غنتعرفوا ايضا على الشخصيات او لي بيرسوناج. جو سي تري بيان ملي لا بلوبار دونتر فو عندكم مشاكل في الفرنسي، سي با غراف. غادي نحاول انني نمشي معكم بشويه بشويه، غنحاول انني نبسط لانفورماسيون او ماكسيموم. فوالا جيسبر ان لانفورماسيون توصلكم كوم يلفو. جيسبر انكم تفهموا حيت سي ليسونسيال، خاصكم تفهموا لو رومان باش تقدروا تجاوبوا على لي كيسيون. اي فوالا على بركه الله اون كومونس. Alors la première chose que vous devez savoir هي السميه ديال لوتور، الكاتب ديال أنتيغون اللي هو جون أنوي. ثاني حاجه خاصكم تكونوا عارفينها هي لو جونغ ليترير اوكيل ابارتيان أنتيغون. خاصكم تكونوا عارفين النوع الروائي اللي كتنتمي ليه الروايه ديال أنتيغون. دونك سي اون تراجيدي مودرن. شنو كنقصدوا بون تراجيدي؟ الوغ اون تراجيدي هي واحد النوع الروائي اللي كيجسدوا من خلاله الالم والمعاناه. دونك دون اون تراجيدي تقدروا تلقاوهم كيعاودوا لكم على لا مور دون بيرسون، على الموت ديال شي شخص، يقدروا يعاودوا لكم على المعاناه ديال شي شخص مع شي مرض، يقدروا يعاودوا لكم على شي كاتاستروف شي كارثه اكسيتيرا. خاصكم تكونوا عارفين عاوتاني لا دات دو كرياسيون. أنتيغون اول مره تلعبات كوميطون بيس تياترال، تلعبات كمسرحيه، وهادشي كان في سنه 1944. دونك 1944 كانت الحرب العالميه الثانيه، دونك كانت لا فرانس سو كولونيزاسيون، كانت محتله في ديك الساعه. بور لو ليو دو كرياسيون فين تلعبت هاد المسرحيه هذه، تلعبت في واحد المسرح سميتو لو تياتر دو لاتوليي ان فرانس. حاجه واحده اخرى خصكم تعرفوها هي ان جون انوي خدا الفيرسيون الاصليه ديال أنتيغون وبدلها، بحال عاود كتبها بالاسلوب ديالو، والفيرسيون الاصليه كان كاتبها سوفوكل. فوالا. Alors باش تفهموا مزيان ليستوار وباش تقدروا تعرفوا لي ليان دو بارونتي كي اكزيست انتر لي ديفيرون بيرسوناج دو سو رومان، باش تقدروا تعرفوا العلاقه اللي كتربط ما بين الشخصيات ديال هاد الروايه، خاصني ضروري نهضر لكم على واحد القصه اللي سميتها لو ميت دو ديب اولا لعنه اوديب. غادي نعرفوا باغ لا سويت الدور ديال هاد اوديب في القصه، غنعرفوا شنو العلاقه ديالو بالشخصيات ديالنا. الوغ غنبدا لكم القصه. دونك il était une fois فواحد لا فيل اللي سميتها تاب اللي كاينه اون غريس، كاينه في اليونان. كان عندنا واحد لو كوبل رويال، واحد لو روا سميتو لايوس وواحد لا غين سميتها جوكاست. دونك كانوا كيتسناو في واحد لو بيبي. هذيك الساعه في اليونان كان عندهم واحد التقليد، هي انهم كيمشيو لواحد البلاصه مقدسه سميتها لوراكل دي دلف. تما كاينين واحد الناس اللي سميتهم لا بيتي، كيقدروا يتواصلوا مع واحد الاله سميتو ابولو، كيقدروا يعطيوك دي بروفيسي، كيعطيوك نبوءه اولا كيعطيوك واحد التوقعات ديال المصير ديالك في المستقبل. وعلى حسب الروايات ديالهم ان لا بلوبار ديال هذوك لي بريديكسيون اللي كيديروا اولا التوقعات اللي كيعطيوك كيتحققوا. دونك لا يوصف بحال كاع الناس ديال تاب، حتى هو مشى عند لوراكل دي دلف باش يعرف المصير اولا المستقبل ديال الطفل ديالو. دونك هنا غادي يديروا ليه واحد لا ريفيلاسيون فريمون اوريبل، كاع يعطيو واحد التوقع اللي غادي يصدمو، هي ان هاد الطفل ملي غيتزاد الى تزاد ذكر غادي يقتل الاب ديالو وغادي يتزوج بالام ديالو. Alors bien sûr notre roi a été choqué par la révélation. Pour éviter cette dernière de se réaliser باش يمنع هذاك التوقع من انه يتحقق، شاف بان الحل الوحيد اللي قدامه هو انه يابوندوني لو بيتي انفون، ستادير يسمح فيه. سي بور سولا عطاه لواحد لو باتر اولا واحد الراعي كان خدام عنده، طلب منه انه يديه لواحد البلاصه سميتها مونسيتيرون ويتخلص منه اولا يقتلو. دونك لو باتر ابري لو بيتي انفون دار ليه واحد لو فيل على رجليه اولا واحد الخيط وخداه على اساس انه يقتلو. ان فان دو كونت il a eu pitié de cet enfant على حساب الروايات اللي كاينين، دونك شفق عليه وسمح فيه ومشى. دونك هذاك لو بيتي انفون il avait de la chance حيت كان دايز من تما واحد لو كورانتيان غادي ياخدو غادي يعطيه لواحد لو كوبل رويال كاين في مدينه كورانت دون لو روا est appelé Polybe et sa femme est appelée Mérope. هاد لو كوبل il rêvait d'avoir un enfant، كان الحلم ديالهم انهم يكون عندهم واحد لو بيتي انفون. دونك ils vont adopter
داك لو بوتيت انفون تبناوه وسموه اوديب. اوديب لا سينيفيكاسيون ديالها هي انفون ابيي اونفلي، دونك واحد الطفل اللي الرجلين ديالو متورمين. دونك اوديب بقى يكبر معاهم حتى وصل لاج ادولت. دونك لور ديال واحد لو بونكي ولا واحد الوليمه، اوديب il avait disputé avec un jeune homme. donc دابز مع واحد الشاب il lui a insulté d'enfant adopté. donc قال ليه بلي نتايا طفل متبنى. دونك اوديب a commencé à douter de ses origines، بدا كيشك في الاصل ديالو. اول حاجه دارها هي مشى سول هذوك لي بارون اللي رباوه، هي كومبليتمون نيي. دونك الحل الوحيد اللي كان قدامه هو انه يشد الطريق ويمشي لوراكل دو ديلف. كما قلنا قبل بان هاد البلاصه هذه كيقدروا يعرفوا فيها المستقبل ديالهم، دونك يقدر يعرف فيها الاصل ديالو. دونك فين مشى لوراكل دو ديلف عاودوا ليه نفس الهضره اللي كانوا ديجا قالوا لو بار ديالو لايوس بانه il sera accusé de parricide et d'inceste. لو باريسيد هو لو فيت دو tuer un de ses parents، لو فيت انك تقتل شي واحد من والديك. والانسست اون بارل دو ريلاسيون انسست هما العلاقات المحرمه. الوغ اودي بيان سور il a été choqué، الخبر ماشي ساهل بيان سور. دونك هو بالنسبه ليه والديه هما اللي كاينين في كورانت. دونك بوغ ايفيتي ان هادشي يتحقق قرر انه ما عمره ما يرجع لكورانت، وخدا الطريق لاقرب مدينه اللي كاينه من لوراكل دو ديلف. دونك في الطريق وصلوا لواحد البلاصه، واحد لو باساج كيدوز اون سول بيرسون، وتما كان اوديب اون فاس دو سون بير بيولوجيك، الاب ديالو البيولوجي اللي هو لايوس اللي كان مع الاعوان ديالو. دونك هنايا كاين اون سول بيرسون كي دوا باسي، واحد اللي خاصو يدوز من داك لو باساج. كاين اوديب اللي كيعتبر راسو انه هو الامير ديال كورانت، دونك ما كاينش واحد عنده الحق في الاسبقيه من غيره. وكاين لايوس اللي كيعتبر راسو انه هو لو روا دو تيب، دونك خصو يدوز هو الاول. دونك لي دو بيرسون سو سون باتو دابزو بيناتهم. هنا اوديب قتل الاب ديالو البيولوجي، دونك تحقق لو باريسيد. اوديب كمل الطريق ديالو وصل للتاب اللي هي لا فيل ناتال ديالو او مسقط الراس ديالو. غيلقى بان التاب الى ايتي تيروريزي او لا كانت كيتحكم فيها واحد الوحش سميتو لا سفانكس. دونك النصف ديالو امراه والنصف ديالو حيوان. دونك هاد لا سفانكس هادي الشرط الوحيد اللي كان عندها باش انها تحيد من هذيك المدينه ديال تاب هو ان شي واحد يجاوب على اللغز ديالها. وكان لحد ديك الساعه قبل ما يجي اوديب ما عمر شي واحد ما كان جاوب عليه. دونك اوديب قرر انه يافرونتي هاد لو مونستر، هاد الوحش، ويجاوب على هذاك لينيغم او اللغز اللي هو هذا كي لتر ا 4 بات لو ماتان 2 بات لو ميدي et 3 بات لو سوار. دونك il a répondu، la réponse كانت هي لوم هو الانسان. دونك كوم ريكومبونس باش يجازيوه على هادشي اللي دار لهاد المدينه ils lui ont offert le trône، عطاوه العرش. en plus de ça il fallait épouser la reine اللي هي مرات لايوس اللي هي sa mère جوكاست. هنا تحقق الرؤيه الثانيه، c'est-à-dire que Oedipe est accusé d'inceste. Alors on continue notre histoire. Alors dans cette partie je vous demande d'être attentif انكم تردوا البال، حيت هادشي اللي غادي نهضر عليه دابا ولا غيجي بغ لا سويت هو اللي كيهمكم بزاف، وهو اللي عنده une étroite relation avec les personnages ديال Antigone. Alors من هاد الزواج المحرم اللي كان ما بين اوديب وما بين sa mère Jocaste، il y avait eu la naissance de 4 enfants. Il y avait 2 garçons, Étiocle et Polynice, et 2 filles, Ismène et Antigone. Alors les années بقاو كيدوزو حتى لواحد النهار un grand mal s'abat sur Thèbes. واحد شي حاجه خايبه بزاف جات لتاب. كاينين روايات كيقولوا بان لا بيست الطاعون جا لتاب. دونك اوديب اون طونك روا بما انه ملك خاصو ضروري يتدخل وخاصو يعرف السبب ديال هاد الحاجه الخايبه اللي بالنسبه لهم هما لعنه. نورمالمون خصهم يلقاو السبب. بور سولا صيفط كريون اللي هو الاخ ديال جوكاست. دونك صيفطو لوراكل دي ديلف. حنا قلنا ديك البلاصه كيقدروا يعرفوا فيها المستقبل ديالهم، يقدروا يعاونوك انك تحل المشاكل ديالك اكسيتيرا. دونك فاش مشى كريون تما وسولهم قالوا ليه بانه الا بغاو هذيك اللعنه تحيد من تاب خاص يلقاو لو مورتريي دو لايوس، يعني الشخص اللي قتل لايوس وخاصو ضروري يتعاقب. دونك هنا اوديب بقى كيقلب حيت اون طونك روا ضروري خاصو يلقى الحل، ضروري خاصو يخليه الشعب ديالو يثقوا فيه. دونك فاش بقى كيقلب غادي يتفاجئ اولا غادي يتصدم اون دوطر تيرم، غيلقى راسو بانه هو اللي قتل لايوس، بان لايوس سي سون بير بيولوجيك هو الاب ديالو بيولوجي. Alors lorsque Jocaste a reconnu
la vérité et s'est suicidée en cependant. Donc شنقات راسها et Oedipe et s'est creusé les yeux. Donc باينه il a quitté Thèbes, سمح في le trône, سمح في العرش, سمح في كل شيء. Donc normalement Thèbes خاصها ضروري ان roi, ضروري واحد الحاكم. Et vu que Oedipe a eu جوج الولاد Étiocle et Polynice, normalement chacun va prendre le trône un an. Étiocle كان هو l'aîné, donc هو الاول اللي حكم تاب pendant une année. Donc après هذاك العام بولينيس جا بغا باش ياخد لو طرون ديالو اي ايتيوكل ا ريفوزي ما بغاش يعطيه العرش. اي دونك شنو دار بولينيس؟ مشى اتفق مع لي 7 ايرو سو سون دي زينمي دو تاب، هما اعداء ديال تاب. اتفق معاهم على اساس يجيو يهجموا على تاب باش يقدر يسترجع العرش ديالو. دونك هنايا بولينيس اتفق مع دوك الاعداء اي ايتيوكل نورمالمون غادي يغوفرني ولا غادي يقود لارمي دو تاب، الجيش ديال تاب. دونك لي دو فرير سو سون انتروتيوي، نات واحد الحرب بيناتهم كبيره وماتوا بجوج بيهم. دونك هنا شكون اللي بقى باش يحكم تاب؟ بقى كريون اللي هو الخال ديالهم. دونك هنا كريون خدا واحد لا ديسيزيون، دار من ايتيوكل ان نيرو. دونك دار ليه دو غروند فونيراي، دار ليه واحد الجنازه كبيره تليق بالامراء، ودار من بولينيس ان تريتر. دونك رجعوه خائن. هنا منعا كليا انه يتدفن. دونك il a refusé de l'enterrer. Donc on continue toujours avec notre histoire ou bien notre roman Antigone. Donc si vous prenez votre roman devant vous, غادي تلقاو في les premières pages ديال هذا الرومان هاد الصفحه مكتوبه فيها بيرسوناج. Alors هنا تلقاو Antigone, Créon, Aimant, Ismène, Eurydice etc. هاد les personnages ils font partie de notre roman. خاصكم ضروري تكونوا عارفين le portrait physique et le portrait moral ديالهم. Donc le portrait physique هو الشكل الخارجي, le portrait moral هو الطبع ديال هاد les personnages. Et c'est ce que nous allons aborder dans quelques instants. Alors on commence. Donc si vous prenez avec moi le roman en page 9, vous allez trouver que l'auteur a parlé en premier lieu du décor. Donc أول حاجة هضر عليها هي الديكور اللي كان très simple. Donc فيه 3 portes semblables, 3 ديال البيبان اللي فحال des personnages sur scène. كل واحد شنو كيدير؟ كاين des personnages qui sont en train de discuter كيهضروا qui sont en train de bavarder, وكاينين شي وحدين اللي واقفين بوحدهم، وكاين des personnes qui sont en train de jouer aux cartes, des personnes qui sont en train de tricoter كيخيطوا. Donc ce qui nous importe هنايا هو le prologue. Donc le prologue شكون هو؟ واحد le personnage qui va nous exposer et qui va nous montrer ou bien nous faire découvrir les personnages. Donc هاد السيد هذا جا باش يعرفنا على الشخصيات. دونك غادي يعرفنا على الشخصيات ان بار ان، غادي يعطينا الكاركتر ديالهم كيفاش داير، غيعطينا لو بروفيل فيزيك كيفاش داير. Donc le prologue est vraiment, sa place dans Antigone est très importante. Alors dans cette partie, je vous propose de lire ensemble quelques extraits. Donc غادي نقراو شي صفحات من الرومان. إلا خديتو لو رومان في لا باج 9 غادي تلقاو بان اول حاجه كيهضر عليها جون انوي هي لو ديكور. لو ديكور ديجا هضرت لكم عليه، سي ان ديكور نوتر اللي فيه غير 3 بورت سامبلابل، 3 البيبان بحال. Ce qui nous importe هو لو prologue. لو prologue c'est un personnage اللي غادي يعرفنا على الشخصيات اللي كاينين في القصه. Donc voilà, ces personnages vont vous jouer l'histoire d'Antigone. Antigone c'est la petite maigre qui est assise là-bas. Donc اول وصف وصفنا بيه Antigone هي انها petite صغيره maigre ضعيفه qui ne dit rien ما كتهدرش. elle regarde droit devant elle كتشوف قبالتها. elle pense كتفكر. elle pense qu'elle va être Antigone tout à l'heure, qu'elle va surgir soudain de la maigre jeune fille noiraude et renfermée que personne ne prenait au sérieux dans la famille et se dressait seule en face du monde, seule en face de Créon, son oncle qui est le roi. دونك هنايا شنو المعلومات اللي عرفنا بان هاد الممثله اللي غادي تقمص هاد الشخصيه ديال انتيغون خاصها تكون نوارود، حيت انتيغون الي نوارود يعني سمراء وفات ماشي سمراء كحله بحال هكا. اي رونفيرمي هي منغلقه ولا منعزله. que personne ne prenait au sérieux dans la famille. حتى واحد ما كيديها في الهضره ديالها. دونك كتفكر بانها خاصها تواجه العالم، خاصها تواجه سورتو كريون اللي هو الخال ديالها اللي هو الملك. غادي نعرفوا من بعد علاش غير خاصها ضروري تواجه الخال ديالها. il pense qu'il va mourir. دونك كتفكر انها غادي تموت. دونك المعلومه اللي نقدروا نزيدوها هي ان انتيغون غادي تموت. qu'elle est jeune et qu'elle aussi elle aurait bien aimé vivre. دونك كتفكر بانها باقا صغيره وبانها مازال باغا تعيش. يعني هنا نقدروا نفهموا بان الموت ديالها غادي يجي ضد الرغبه ديالها، يعني ماشي هي اللي اختارت الموت وانما تفرض عليها.
mais il n'y a rien à faire. Voilà, ما عندها ما دير. Et s'appelle Antigone et il va falloir qu'il joue son rôle jusqu'au bout. Donc بما أنها سميتها Antigone خاصها تلعب الدور ديالها حتى التالي، يعني خاصها ترضى بكاع داكشي اللي غيطرالها. Donc et depuis que ce rideau s'est levé et sans qu'il s'éloigne à une grande vitesse, à une vitesse en fait vertigineuse de sa sœur Ismène. Donc الأخت ديالها سميتها إسمان، هنا غنتعرفوا على إسمان كي بافارد إيغي جالسة بافارد هي تترتر ترتارة، إيغي جالسة كتضحك avec un jeune homme، كتضحك مع شي واحد، مع شي شخص، شي شاب. Donc هادشي ماشي مهم. Donc le jeune homme avec qui parle la blonde, la belle, l'heureuse Ismène. Donc هادو كلهم أوصاف ديال إسمان. بلوند هي بيضاء على العكس ديال أنتيغون اللي قلنا أنها نواغوط كحلة. بيل زوينة، heureuse فرحة. دونك كتهضر مع واحد الشخص اللي سميتو ايمون. ايمون هو لو فيس دو كريون، هو الابن ديال لو روا كريون. il est le fiancé d'Antigone. دونك هو الخطيب ديال أنتيغون. tout le porté vers Ismène. دونك كان كيتشابه مع إسمان في كل شيء، في son goût de la danse et des jeux، في الذوق ديالو في الرقصات وفي الألعاب، son goût de bonheur et de la réussite. المهم كل شيء كيتشابه فيه مع إسمان، لدرجة أن الناس كاملين كانوا كيظنوا بأنه غادي يتزوج بها واحد النهار. حتى واحد النهار وفات ان سوار، واحد الليله كانوا كيرقصوا، فديك الليله رقص غير مع إسمان. اون فان دو كونط غادي يصدم الناس كاملين، غيمشي عند أنتيغون اللي كانت جالسه في واحد لو كوان كوم اون سو مومون سي برا اونتورون سي جونو، كندير يديها تحت حناكها. ايوا وضمن وطلب منها طلب منها ديتخ سا فام، انها تزوج به. اي فوالا الا دي وي، دونك اكسبتات، قبلت. اي فوالا هنايا ولات لا فيونسي دو ايمون. دونك اللي كيهمنا هنايا فوالا اون اوتر فراز. اي فوالا مانون لوي il allait être le mari d'Antigone. دونك هنا ايمون غادي يرجع هو الزوج ديال أنتيغون. دونك il ne savait pas qu'il ne devait jamais exister de mari d'Antigone. باش كيعرف بان أنتيغون مع عمرها ما كان خصها يكون عندها زوج sur cette terre et que ce titre princier lui donnait seulement le droit de mourir. donc le fait انه ولا الخطيب ديالها ولا غيولي الزوج ديالها هادشي كيحكم عليه بالموت. دونك هنا نعرفوا بان ايمون تا هو غادي يموت. cet homme robuste aux cheveux blancs. donc هاد الشخص قوي البنيه، هي روبوست aux cheveux blancs، الشعر ديالو ابيض، كي ميديت لا بري دو 100 باج. دونك باج هنا ما كتعنيش صفحه، كتعني مساعد ديالو سي كريون. دونك كريون الوصف اللي عطاوه هو انه ان هوم روبوست، شخص اللي هو قوي البنيه وشعر ديالو ابيض. سي لو روا، هو الحاكم، شفناه ديجا. الى دي ريد، عنده تجاعيد. الى فاتيغي، دونك عيان. علاش؟ حيت عنده واحد المهمه اللي هي كوندوير لي زوم، انه يسير واحد المدينه اللي هي تاب. دونك افون دو طون دو ديب، دونك فاش كان اوديب هو الحاكم كان شخص اخر. شنو كان كيعجبو لا ميوزيك، كانت كتعجبو الموسيقى. لي بيل غوليور هما المجلدات، لي لونغ فلانغي شي لي بيتيت انتيكير. دونك كيعجبو النزهات. ولكن من مات اوديب اي سي فيس اللي هما ايتيوكل اي بولينيس، من ماتو كان خصو ضروري هو اللي يتولى الحكم. اي فوالا هنا يسمح في الكتب ديالو، يسمح في لي زوبجي ديالو، في الاشياء ديالو، وخدا sa place comme étant roi ولا حاكم. donc quelquefois le soir il est fatigué. donc عيان. علاش عيان؟ حيت عنده واحد المهمه صعيبه اللي انه خصو يسير مملكه على قدها اولا مدينه على قدها. فوالا خاصو يحل مجموعه ديال المشاكل. فوالا هادشي اللي مهم هنايا. عندنا عاوتاني ان اوتر بيرسوناج هنا، لا فيي دام كي تريكوت. واحد السيده اللي هي عجوز كتخيط اكوتي دو لا نوريس. لا نوريس هي المربيه كي الفي لي دو بيتيت، هي اللي ربات أنتيغون اي إسمان. سي اوريديس. دونك اوريديس هي واحد سيده اللي هي عجوز وهي الزوجه لا فام دو كريون، هي الزوجه ديال كريون. دونك هذا ان اوتر بيرسوناج. il tricotera pendant toute la tragédie. دونك الدور ديالها كامل غيكون في هاد لا تراجيدي، وانها كتبقى كتخيط jusqu'à ce que son rôle عاوتاني غيجي الدور ديالها وغادي تموت. دونك سي لا troisième personne qui va mourir في هاد l'histoire هادي. elle est bonne، دونك ظريفه، ديني، ايمونت، محبه. il ne lui est d'aucun secours crayon et seul. دونك هنا عاوتاني المورال ديال كريون كيحس براسو انه وحيد، هاد الزوجه ديالو ما كتعاونو حتى شي حاجه. seul avec son petit page. page قلنا هو المساعد ديالو كي ترو بيتي. دونك لو باج وصفنا بانه ترو بيتي.
et qui ne peut rien non plus pour lui. Ce garçon parle, donc هاد le page عاوتاني وصفنا بأنه parle كئيب أو شاحب. Là-bas au fond qui rêve, donc rêveur qui حلم, adossé au mur, لاصق في الحيط, solitaire بوحدو. C'est le messager. Donc là, pardon, ما كنهضروش على le page, كنهضروا على le messager. C'est un personnage واحد آخر. Le messager هو واحد الشخص اللي هو شاحب, اللي هو solitaire, اللي كان كي rêveur, كيفكر أو كيحلم في واحد لو كوان بوحدو. C'est lui qui viendra annoncer la mort d'Aimon. هو اللي غادي يخبرنا بالموت ديال ايمون tout à l'heure. هادشي علاش كيفضل انه يبقى solitaire, يبقى بوحدو. Donc c'est pour cela qu'il n'a pas envie de bavarder ni de mêler aux autres. Voilà. ما كيفضل انه يبقى بوحدو, ما يهضر مع حتى شي حد, حيت المهمه ديالو صعيبه شويه حتى يجي annoncer la mort d'une personne. غادي يخبرنا بالموت ديال ايمون. Donc enfin كاينين les 3 hommes rougeux. كاين 3 ديال الرجال اللي هما ce sont des gardes هما حراس ديال الكريون. دونك شنو الوصف اللي عطينا لهاد لي غارد؟ هما ils sentent l'aile, le cuir et le vin rouge. كتشم منهم الرائحه ديال الجلد ديال الثوم وديال لو فان روج ديال لو فان الشراب. ils sont dépourvus de toute imagination. دونك هاد الناس ما كيفكروا, ما كيحلموا حتى شي حاجه. سو سون دي اوكسيليير, هما واحد الناس الدور ديالهم الوحيد في الحياه هو انهم يسمعوا الهضره وينفذوا الاوامر ديال الكريون. دونك بالنسبه لهم هما يسون توجور ساتيسفي دو ميم, ديما راضيين على نفسهم, كيحسوا براسهم انهم كيحقوا لا جوستيس, العداله. Donc, et maintenant que vous les connaissez tous, ils vont pouvoir vous jouer leur histoire. Elle commence au moment où les 2 fils d'Œdipe, Étiocle et Polynice, qui devraient régner sur Thèbes un an chacun à tour de rôle, se sont battus et entretués sous les murs de la ville. Étiocle l'aîné, au terme de la première année de pouvoir, ayant refusé de céder la place à son frère, 7 grands princes étrangers que Polynice avait gagnés à sa cause ont été défaits devant les 7 portes de Thèbes. Maintenant, la ville est sauvée. Les 2 frères ennemis sont morts et Créon, le roi, a ordonné qu'à Étiocle, le bon frère, il serait fait d'imposantes funérailles, mais que Polynice, le vaurien, le révolté, le voyou, serait laissé sans pleurs et sans sculpture. Donc, هنا علاش كنهضروا بأن القصة بدات من les 2 fils ديال أوديب, الولاد ديال أوديب, إتيوك لي بولينيس, فاش قلنا بأنهم كان خاصهم كل عام يحكم واحد, وبأن إتيوكل هو الأول اللي كان بدا وكان رفض أنه يعطي العرش لبولينيس. دونك بولينيس شنو نضر, مشى جاب واحد 7 ديال الأمراء اللي هما أعداء ديال تاب, واتفق معهم على أساس أنهم يهجموا على تاب. دونك هنايا شنو وقع؟ إخوات دابزو بيناتهم, ماتوا بجوج. دونك هنا كريون شنو دار؟ جعل من واحد لو بون فخير, هو داك الشاب النبيل, ودار ليه دامبوزونت فونيراي, دار ليه واحد الجنازه كبيره بزاف, وجعل من بولينيس انه هو لو ريفولتي, هو المتمرد, هو الخائن, منعا كليا انه يتدفن, خلاه بخوا دو كوربو, دونك طعام الغربان. دونك quiconque osera lui rendre les devoirs funèbres, sera impitoyablement puni de mort. دونك اي واحد فكر انه يمشي يدفنو يكون العقاب ديالو هو لا مور. دونك فوالا الحوايج اللي خاصكم تعرفوا هنايا هو ان la pièce d'Anouilh s'ouvre sur l'annonce de la mort des 2 frères بولينيس et Étiocle. دونك القصه ديال انوي كتبدا بواحد الحدث اللي هو لا مور, الموت ديال الاخوه بجوج اللي هما بولينيس et Étiocle, qui sont des fils de Oedipe. Le prologue شنو هو الدور ديالو هنايا؟ دونك il expose les événements qui viennent de se dérouler pour permettre aux spectateurs de saisir dans toute son ampleur l'enjeu de la rébellion d'Antigone. دونك هنايا لو برولوج كيجي باش يعرفنا على لي زيفينمون, على الاحداث اللي غادي يوقعوا لنا من بعد, باش نقدروا نفهموا هذاك لونجو دو لا ريبيليون هي لا ريفولت او التمرد ديال انتيغون, باش نقدروا نفهموا هذاك التمرد ديال انتيغون منين جا. دونك لو برولوج اوسي il va nous faire la présentation physique des personnages, كيعرفنا على لي بيرسوناج, كيعطينا المظهر الخارجي ديالهم كيفاش داير. pour chacun d'entre eux il donne les traits physiques et moraux tout en les désignant. دونك كان كيعطينا المظهر الخارجي ديالو
لي تري فيزيك اي مورو وحتى الطبع توتون لي ديزينيو هو كيشير ليهم بحال فاش قال لينا سي لا بيتيت ميغر. دونك هنايا وصف انتيغون بانها ميغر ضعيفه. لابا هنا كان كيشير ليها وكيقول بانها سي لا بيتيت ميغر. دونك لو برولوغ ا كومونسي بار ديكرير لي بيرسوناج برينسيبال. دونك اول حاجه بدا بلي بيرسوناج برينسيبال، الشخصيات الرئيسيه اللي شكون هما انتيغون، اسمان اللي هي اختها، كريون اللي هو الخال ديالها، ايمون اللي هو الخطيب ديالها واللي هو ولد كريون، لا نوريس اللي هي المربيه ديال اسمان اي انتيغون. puis elle a passé à décrire les personnages secondaires. بدا كيوصف لينا هنايا الشخصيات الثانويه اللي هما لو ميساجي اللي غيجي باش يعلن على الموت ديال ايمون، ولي غارد اللي هما الحراس ديال كريون. عطانا عاوتاني لو بورتري مورال دي بيرسوناج، عطانا الطبع ديالهم. بوغ انتيغون مهم اون بو ديدوير، تقدروا تستنتجوا بانها الي كوراجوز، بانها واحد الشخصيه اللي هي شجاعه. علاش؟ كيفاش اعترفنا هادشي؟ باغ لا ريبيتيسيون دو سانتاغم سول اون فاس دو. دونك الا قريتو لو رومان قريتو غتلقاو بانه قال سول اون فاس دو موند، سول اون فاس دو كريون. دونك كيحكر بدا كيعاود في هاد لا فراز هادي. سولا مونطر انها كوراجوز، ان عندها العزيمه وباغا توقف ضد كريون باش تحقق شي حاجه غادي نشوفوها من بعد. دونك اسمان الاخت ديالها بيرسون فريفول. فريفول هي اون بيرسون كي بريزونط بو دو سيريو، يعني ماشي معقوله اللي كيبين لنا هادشي. هذيك غيون او زيكلا كتضحك بجد وما مسوقاش، واهم حاجه بالنسبه ليها هي لا بوتي ديالها، هي الجمال ديالها. بوغ ايمون لو ميم غو دو بونور دو ريوسيت كيسمان. دونك الحاجه اللي نقدروا نعرفوا على الطبع ديالو انه كيتشابه مع اسمان، كيبغيو نفس الحاجه. كيل سامبلي ديستيني ا اسمان. دونك كلشي كان كيسحب له بانه غادي يتزوج باسمان، حيت كيتشابهوا في كلشي، عندهم كيعجبهم نفس الموسيقى نفس الرقصات كلشي اكسيتيرا. دونك بور لو روا كريون قدرنا نعرفوا بانه سي ان بيرسوناج بري اونتر سي زانفي اي سون دوفوار. شنو هنا معناتها؟ هو واحد الشخصيه اللي تالفه ما بين الرغبات ديالها وما بين لو دوفوار، ما بين المهمه ديالو. دونك هو نورمالمون قبل ما يكون حاكم كان واحد الشخص اللي كيبغي لا ميوزيك، كيبغي القرايه، كيبغي لي ليفر، كيبغي الخراجات اكسيتيرا. ولكن فيو كو امبوزا عليه انه يولي روا، تفرض عليه انه يولي حاكم، دونك اضطر انه يسمح في هذيك لي زونفي في الرغبات ديالو كاملين. دونك اللي كيبين لنا هادشي هو تري سول، كيحس براسو وحيد، فاتيغي، عيان. حاجه واحده اخرى نقدروا نزيدوها الكريون في لو بورتري مورال ديالو انه ترافايور، كيخدم المدينه ديالو. بوغ اوريديس اللي هي المراه ديالو ولا الزوجه ديال كريون، سي اون فام او فوايي، قدرنا نعرفوها من خلال لا بريزونطاسيون ديال برولوغ. هي واحد ربة بيس، دونك بون ظريفه ديني ايمان، كتبغي الخير للناس. بوغ لي غارد قدرنا نعرفوا عليهم بانهم سو سون دي زونفروست قويين، نون با دو سونس مورال، انو فون كوبير. دونك هما بالنسبه لهم ما كيفكروا في حتى شي حاجه، ما كيخليوش ليماجيناسيون ديالهم تخدم. الدور ديالهم الوحيد هما انهم يستجبوا للاوامر ديال كريون، هذا هو الدور ديالهم. دونك فوالا هاد لو طابلو فيه تلخيص ديال لو بورتري فيزيك والبورتري مورال، دونك الطبع ديال الشخصيات واوسي المظهر ديالهم. دونك جو بروبوز دو لو لير. دونك فيه تقريبا داكشي اللي هضرنا عليه من قبل. اي باش تفهموا هادشي مزيان نورمالمون خاصكم توجدوا واحد لافيش، تشدوا واحد الورقه وتكتبوا فيها كاع لي زانفورماسيون امبورطونط ا بروبو دونتيغون. دونك تهضروا على الشخصيات، تهضروا على لا بياس فوقاش اول مره تصاوبات، ديروا لوتور. دونك هكا باش تبقاو عاقلين على هادشي. دونك فوالا جي تيرميني ما بريزونطاسيون، جيسبر انها تكون عجباتكم وانني نكون فدتكم بشي حاجه. اون فيت جايين فيديوهات وحدين اخرين ان شاء الله فين غادي نطرقوا لحوايج وحدين اخرين، مازال غادي نكملوا مع هاد لو رومان ان شاء الله حتى نساليوه. الا عندكم شي كيستيون ولا شي حاجه ما فهمتوهاش خليوها لي في كومونتير. فوالا جو سويت اون اكسلون جورني. ميرسي.